انت عارفة ان انا لا بيهمني لا بوليس ولا محاكم. ياه ده انت جامد قوي بقى على كده. طول عمري بدرية الا معاكي. يا عيني معلش انا بقى ست غلبانة ومسكينة ومكسورة الجناح ومش هقدر عليك لوحدي، فقلت روح المحاكم عشان يبقوا سندي وضهري. الفضيحة مش هتطلني لوحدي، هتطل عيالك كمان. ما هم عيالك زي ما هم عيالي. يعني بدل ما يورثونا انا وانتي ويورثوا سيرة حلوة، يورثوا فضايح وسيرة زي الزفت. والنبي يا اخويا روح اضحك بالكلام ده على واحدة غيري. يعني هو ده اللي مضايقك؟ واحدة تانية مش ضايقك انك ما حفظتيش عليا ولا صنتنيش؟ بلا صمت بلا حفظت، انت ظاهر مخك اضيق ونسيت مين هي بدرية. انا يا حبيبي ما فيش ست في مصر تهز شعرة من شعر راسي، وبما ان الكلام دخل في الخيابة يبقى قلته احسن. استنى يا بدرية، انا ما خلصتش كلامي. عادي وهو كلامك ده يا عينيا؟ طالب معاه صوت عالي بدرية؟ يا نعم. عاوز ايه؟ قمرين. انا مش عاوز حاجة يا حبيبي، مش انا اللي جبت المحامي وخليته يلف ويدور عليا، ومش انا اللي طالبة القعدة دي. يعني انت اللي عاوز مش انا اللي عاوزة. انا عايز نرجع لبعض. قلت ايه؟ هقول ايه؟ عايزني اقول ايه؟ اللي انت عايزاه بدري. اطلبي اي حاجة حتى لو عينيا. اللي انت بتقوله ده يا فتحي بعيد عن دقنك. بدري انا بحبك. طب ما انا عارفة. تقومي تعملي فيها كده؟ وهو انا لسه عملت حاجة؟ اعمل اللي انت عايزاه. اطلبي اي حاجة يا بدرية ولا تحت امرك. انا مش عاوزة منك حاجة يا فتحي غير حقي، وحقي ده مالكش مكان فيه. مش عاوزاك. بس انا عايز. وانا مش عاوزاك يا اخي. الله اقولها لك بالصوت الحياني. وبعدين في ايه؟ مش يمكن اكون على ذمة واحد تاني؟ لا انا عارف ان انت مش على ذمة حد تاني. يا اخي سيبني في حالي بقى. انت ما بتسمعش ولا ما بتفهمش؟ يا الله يا بدر. والله ما ايه ده يا فتحي؟ خليك في حالك. ما هو طول ما انت جوزي يبقى حالك هو حالي. ايش مين انت ودخلتي هنا ازاي؟ بس يا بت ما تقول لها يا فتحي انا بقى مين. بالظبط بدري مراتي هم عيالي. عاوزني يا فتحي؟ عايزك قوي. طلق البت دي. انت طيب بالتلاتة. انت طيب بالتلاتة. بتحبني يا فتحي؟ بعشقك. يبقى ترمي البت دي بره باللي عليها. ترمي مين بره؟ انت بره. ايه فتحي؟ بره. انت جنيت يا فتحي ولا ايه؟ بره. ايه جنيت؟ انت مش شايف انا ايه؟ نورت بيك يا بدارة.